انت بتسد له انفه وانت تفتح له تمه بالملقط. انت بتصب رصاص بتمه وانت تقطع له اذنيه وانت تضرب جسمه بالسكين قبل ما يموت من الرصاص. فهمتوا علي؟ هي محكمة تلمودية مقدسة. أي واحد منكم بخربط بمهمته رح حاكمه مثل هالمجرم. مي، بدي مي، مي.